السلام عليكم خاوتي ومرحبا بكم. اليوم جيتكم فيديو جديد على أسعار الهواتف في الجزائر. المهم خاوتي كملوا الفيديو حتى الآخر، وأي هاتف يعجبك اتصل بيا في الفيسبوك أو الانستغرام، راح يظهروا في الشاشة ولا الرابط تاعهم تلقاوه في صندوق الوصف. المهم خاوتي ما تنساوش دعموا القناة بالإعجاب والاشتراك، ويلا نبداو. هاتف ريدمي 9A في الجلوبال 32 جيجا مع 2 جيجا في الرام راح يدير 2,400. ريدمي 8 64 جيجا مع 4 جيجا في الرام راح يدير 2,800. ريدمي 9 64 جيجا مع 4 جيجا في الرام راح يدير 2,970. ريدمي 9 تي 128 جيجا مع 4 جيجا في الرام راح يدير 3,500. ريدمي 10 في الانديا 128 جيجا مع 6 جيجا في الرام راح يدير 4,100. ريدمي 10 برايم 128 جيجا مع 6 جيجا رام راح يدير 4,120. ريدمي نوت 8 برو 128 جيجا مع 6 جيجا في الرام راح يدير 4,250. ونسخة 128 جيجا مع 8 جيجا في الرام راح يدير 4,450. ريدمي نوت 11 128 جيجا مع 4 جيجا في الرام راح يدير 3,750. بوكو سي 3 32 جيجا مع 3 جيجا في الرام راح يدير 2,400. بوكو ام 3 128 جيجا مع 4 جيجا في الرام راح يدير 3,400. بوكو اكس 3 برو 128 جيجا مع 6 جيجا في الرام راح يدير 4,800. ونسخة 256 جيجا مع 8 جيجا في الرام راح يدير 5,200. سامسونج ام 03 اس 32 جيجا مع 3 جيجا رام راح يدير 2,870. ونسخة 64 جيجا مع 4 جيجا في الرام راح يدير 2,970. سامسونج ام 12 64 جيجا مع 4 جيجا في الرام راح يدير 3 ملايين. سامسونج اف 12 64 جيجا مع 4 جيجا في الرام راح يدير 3,070. سامسونج ا 12 64 جيجا مع 4 جيجا في الرام راح يدير 3,200. سامسونج ام 32 128 جيجا مع 6 جيجا في الرام راح يدير 4,370. اوبو ا 15 32 جيجا مع 3 جيجا في الرام راح يدير 2,900. اوبو ا 15 اس 64 جيجا مع 4 جيجا في الرام راح يدير 3,370. اوبو ا 16 64 جيجا مع 4 جيجا في الرام راح يدير 3,400. اوبو ا 53 64 جيجا مع 4 جيجا في الرام راح يدير 3,370. اوبو ا 53 اس 428 جيجا مع 6 جيجا في الرام راح يدير 3,700. اوبو 54 64 جيجا مع 4 جيجا في الرام راح يدير 3,550. اوبو 74 128 جيجا مع 6 جيجا في الرام راح يدير 5,700. اوبو ا 93 128 جيجا مع 8 جيجا في الرام راح يدير 4,500. اوبو 94 128 جيجا مع 8 جيجا في الرام راح يدير 5,400. ريلمي سي 11 32 جيجا مع 2 جيجا في الرام راح يدير 2 ملايين. ريلمي سي 21 32 جيجا مع 3 جيجا في الرام راح يدير 2,500. ريلمي سي 21 اي 64 جيجا مع 4 جيجا في الرام راح يدير 2,700. ريلمي سي 25 اي 128 جيجا مع 4 جيجا في الرام راح يدير 3,300. ريلمي 7 128 جيجا مع 8 جيجا في الرام راح يدير 4,370. اي تلفزيون برو 32 جيجا مع 2 جيجا في الرام راح يدير 2 ملايين. انفينيكس سمارت 5 64 جيجا مع 3 جيجا في الرام راح يدير 2,200. انفينيكس هوت 10 لايت 32 جيجا مع 2 جيجا في الرام راح يدير 2,200. هواوي اي 7 برايم 64 جيجا مع 4 جيجا في الرام راح يدير 1,700,000. اونور 8 سي 64 جيجا مع 4 جيجا في الرام راح يدير 2,300,000. فينيس ماكس 12 16 جيجا مع 2 جيجا في الرام راح يدير 1,500,000. ميزين نوت 5 32 جيجا مع 3 جيجا في الرام راح يدير 1,700,000. ايس بيس 3 32 جيجا مع 2 جيجا في الرام راح يدير 2,100,000. هذا هو فيديو اليوم، نتمنى يكون عجبكم، واي جديد تلقاوه في القناة ان شاء الله. شكرا على المتابعة والى اللقاء.